السلام عليكم. ان شاء الله كامله باش تشوفوا معايا الاربعه كام هادية. نورمالمون لي كام هادوما يقولوا لهم لي كام هادوما نورمالمون يجوا بوينتو، تسمى عندهم ان بوين وين لا سوباب تحبط كاع، ومن بعد من النص حتى للنص لهنايا بوين مور، تسمى لهنا لا سوباب ما تحبطش. شوف لا كام هادية كيفاش بوينتو، بون هادي شويه بوينتو، شوف هادوما، وشوف هادية كيفاش تبلاطات هنا. شوف هادية، شوف هادية كيفاش ولات بلا. ديك هادي خلاص، هادي شغل تنرحات كاع. هاد الشي هذا علاش انت كي تشوف هكذا، كي تشوف لاكام تاعك محفوره تقول علاش. يا اما كنت دير زيت عيانه كيما خونا هدايا الزيت تاعو لي كيفاش عامله، يا اما عندك لي باستي تحفرو سي نورمال مع ليزور، يا اما عندك لي سياج وين لي سوباب، وين يجوا لي سوباب وين يبورتي ولتما يتحفروا. كي يتحفروا لا سوباب تبدا تخرج ومام طون فيها جو، دونك يكون عليها الضغط بزاف. قد ما انت تقعد تريقلي وهي تقعد تنغلق، خلاص مات، يلحق وقت وين يموت لو سياج تاع لا سوباب يموت. نكونسي الناس اللي عندهم سيارات كيما هادوما، هاد السيارات هاد الموتورات في الطويوطا في دو ليت هادوما موتورات شار داسو، ميم في الياريس في ليسونس وكاع. هاد السيارات شار داسو نطلب منك برك دير لها زيت مليحه، دير لها لونتروتيان تاعها في وقتها، و كيما يقولوا ما تستهزاش على لونتروتيان تاعك. لا فيدونج انت تمشي بها دي ميل ديرها في الويميل، والزيت لازم ديرلها زيت خفيفه، ماشي ما ديرلهاش لا 40 موتور كيما هذا في الديازل يسحق زيت خفيفه باش الكريساج يكون يكريسي لك مليح باش السياره تاعك تعيش لك. كيما هاد السياره كيما قلنا لقينا لي سوباب تاعها 200، دونك اذا لقيت لي سوباب تاعك 200 لازم ديمونطي لي سوباب، تعاود لي سوباب وتكونترولي، باسكو كل سوبابا وكيفاش كاين، يوم يبيعوهم ماشي دوريجين تجي شويه طويله منا، ومن بعد عندك مشكل يصرى لك مشكل، يوقع لك مشكل هنا في الريكلاج تاع لي باستيك، كابابي يجوك بزاف مزيرين، كابابي يجوك بزاف محلولين. يعني لا سوباب تاعك دوريجين لازم تجيب ايدونتيك كيما هي. وشنو تاني؟ هذه هي. ان شاء الله نكونوا نفعناكم. الوكازيون خاوتي انايا لا لوكاسيون تاعي هنايا قعد لي 2 موا باش نكمل. يعني اذا كاين كاش واحد عنده ان لوكال مينيموم يرفد 3 4 فيكول يتصل بيا، يبعث ليها ميساج ولا يتصل بيا، والله المستعان. ان شاء الله نكونوا نفعناكم، ولا بروشان ان شاء الله.